بسم الله. لنبدأ على بركة الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله تعالى، ورجل ذكر لها خاليا ففاضت عيناه، ورجل كان قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها فقال: إني أخاف لها، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث 7 أنواع من عباد الله المؤمنين، أصحاب العقيدة الصافية والنفوس الزكية، الذين يبتعدون عن ارتكاب المعاصي خوفا ورهبة من خالقهم، الذي وعدهم بأنهم سيكونون في كنفه وتحت ظله في يوم القيامة، وهم كالتالي بالترتيب: أولا، إمام عادل. الإمام العادل وهو كل إنسان أصبح وليا على شؤون المسلمين فأقامها بالعدل، لأن في ذلك ارتقاء للأمة ووسيلة لتقدمها وازدهارها في كافة نواحي الحياة. ثانيا، شاب نشأ في عبادة الله. الشاب الناشئ في عبادة الله وهو الشاب المليء بالقوة والنشاط والحيوية، والذي استغل طاقته في عبادة الله تعالى والتقرب إليه بالطاعات، وابتعد عن كل ما يغضبه من المعاصي، وصان نفسه من مغريات الطيش والهوى. ثالثا، رجل ذكر لها خاليا ففاضت عيناه. رجل ذكر لها ففاضت عيناه، وهو العبد الصادق مع ربه، البعيد عن النفاق والرياء أمام الناس، الذي يخلي مع نفسه ويتذكر عظيم كرم الله ورحمته مع عباده، فتفيض عيناه بالدمع، ويصبح طامعا في رضاه ومغفرته، وخائفا من جبروته وعذابه. رابعا، رجل قلبه معلق بالمساجد. رجل تعلق بالمسجد، والتعلق بالمسجد لا يعني أن يحب شكله الخارجي أو الزخارف الموجودة فيه، بل يعني أن يلتزم في أداء الصلوات داخله وفي أوقاتها، وأن يستشعر قوة الله ويتضرع إليه بالدعاء طالبا العفو والمغفرة، بعيدا عن حب ملذات الدنيا ومغرياتها، فالمسجد هو بيت الله ومكان تجمع المسلمين. خامسا، رجلان تحابا في الله. رجلان تحابا في الله، وتعني أن يكون حبا خالصا لوجه الله تعالى، لا يتأثر بالوضع المادي أو المكانة الاجتماعية وغيرها، كما يعني اجتماعهما على طاعة الله، يأمران بالمعروف وينهيان عن المنكر، ولا يفرقهما سوى الغيرة على الدين وارتكاب المعاصي. سادسا، رجل دعته امرأة فقال: إني أخاف لها. رجل يخاف لها من فتنة النساء، وهو الرجل الذي تدعوه امرأة ذات جمال ومال إلى نفسها، وتغريه حتى يرتكب المعصية والمنكر، فيرفض خوفا من الله وعذابه، وهذا يدل على قوة النفس وعظيم الإيمان. سابعا، رجل تصدق بصدقة فأخفاها. رجل ينفق في سبيل الله، وهو الرجل المقتدر الذي ينفق أمواله ابتغاء مرضات الله وحده، ولا ينتظر من الآخرين الشكر أو الجزاء، وهو الذي يقدم الصدقات دون أن تعرف يده اليسرى ما قدمت يده اليمنى. في الأخير نسأل الله أن يظلنا تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله. شكرا على المشاهدة. اشترك الآن في القناة وفعل زر الجرس
حتى يصلك جديدنا كل يوم. في أمان الله.